السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي أعزائي تلاميذ وأولياء، إذن مواصلة مع الدرس تاع لي برونون كومبليمون بيان لي برونون بيرسونيل كومبليمون. اليوم إن شاء الله كما وعدتكم كل درس بإذن الله رايحين ننتقلوا مباشرة إلى أنشطة نتاعو من كراس النشاطات. إذا شفنا في الفيديو اللي سبق شفنا الدرس على لي برونون بيرسونيل كومبليمون. إذا قبل لا نفوتوا الأول أكتيفيتي نعاودوا ملخص بسرعة، شرح خفيف. إذا قلنا بالنسبة لي برونون بيرسونيل كومبليمون هي دي برونون تجي على هذا الشكل، تجي على الشكل لا، لو، ال أبوستروف، لي. إذن هي كما تشوفوا هذه الكلمات نستعملها لكي نعوض المفعول به بيان لو كومبليمون دوبجي ديريكت و انديريكت الذي نجده مكرر في الجملة. إذا لماذا نستعمله؟ لكي نتجنب التكرار. إذا نستعمل لا لما يكون كومبليمون دوبجي فيمينا مؤنث مفرد فيمينا سينغولير. نستعمل لو لما يكون المفعول به بلوتو لو كومبليمون دوبجي ديريكت و انديريكت ماسكولين سينغولير. ونستعمل ال ابوستروف كما راكم تشوفوا هنايا لما يكون الفعل تاعنا نتاع اللي وقع عليه هذا المفعول به يكون يبدا بون فويال، يعني يبدا با ولا او، يعني يبدا با ولا او ولا او ولا او ولا اي ولا اش. إذا نستعمل لو ال ابوستروف. لي هنايا نستعملها لما يكون الكومبليمون دوبجي ديريكت تاعنا، يعني المفعول به تاعنا يكون في الجمع، سواء جمع مذكر يعني بلوريال ماسكولين او بيان بلوريال فيمينا يعني جمع مؤنث. اذا مثال على ذلك نقولوا مثلا توجور ليكزامبل على لا ميتريس. مثلا نقولوا إذا لا ميتريس قلنا المثال اللي شفنا في الحصة، لا ميتريس prépare le cours ولا la leçon. La maîtresse explique la leçon. إذن شوفوا لا ميتريس بريبار لو كور، المعلمة تحضر الدرس. إذن لا ميتريس هي لو سوجي تاعنا، هي لو بنوين سوجي يعني الفاعل، بريبار سي لو فيرب، ولا لوسون هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت بيان لو كومبليمون دو فيرب. بريبار كوا؟ بريبار لا لوسون. توجور لا ميتريس اكسبليك لا لوسون، المعلمة سي لو سوجي، اكسبليك يعني تشرح سي لو فيرب، explique quoi? Explique la leçon. Donc la leçon c'est le COD. إذا كما نلاحظوا في العبارتين لو COD تاعنا هو اللي راه يتكرر. إذا لو COD تاعنا هو المعني بالكومبليمون بالبرونون بيرسونيل كومبليمون هو اللي نعوضوه بلا لو الابوستروف لي. إذا نشوفوا أولا لا لوسون كما نشوفوا هنايا راهي بلوتو فيمينا سينغولير يعني مؤنث مفرد. إذا باش نعوضوها باللا. نشوفوا إذا كما قلنا بالنسبة للجملة الأولى تبقى كما هي وراهي تتغير فقط الجملة الثانية. إذا بدون إعادة الجملة الأولى، إذا نفس الجملة الأولى. أما الجملة الثانية واش نقولوا؟ لا ميتريس، باش ما نعاودوش نكرروا كلمة لا ميتريس نعوضوها بال. ال تعود على لا ميتريس يعني هي. اكسبليك، اذا شوفوا هنايا اكسبليك تبدا بالاو سي لو فيرب. قلنا لما يبدا لو فيرب بالاو ولا الا ولا الاو ولا الاي ولا الاي ولا الاش ولا يعني لما يبدا بهاد لي فويال ولا الاش يعتبر ايضا كوم فويال باسكو ما ننطقوش. اذا واش نستعملوا؟ لو برونون بيرسونيل البرونون كومبليمون تاعنا نستعملوا له نورمالمون نستعملوا لا، لكن لما الفعل هنايا يبدا بالاو كما تشوفوا إذا نستعملوا لو ال ابوستروف. إذا ال ابوستروف اللي غادي نعوضوا بها المفعول به تاعنا لنتجنب التكرار تأتي مباشرة بعد لو سوجي. إذا ال ابوستروف. نعاود لكم لماذا ال ابوستروف؟ لأن الفعل يبدا بأون فويال. ال اكسبليك إن شاء الله تكونوا فهمتوا. إذا كما قلت لكم الجملة الأولى تبقى كما هي. الجملة الثانية إذا لا ميتريس نعوضوها بال، إذا كان لو ماتر نعوضوه بإل، إذا كانت مجموعة نعوضوها بإل أو بلوريال أو بيان إل أو بلوريال. ثم يأتي مباشرة بعدها
لو كومبليمون لو برونون كومبليمون بيرسونيل تاعنا اللي غادي نعوضوا به المفعول به، يعني السي او دي. السي او دي تاعنا راه فيمينان، نورمالمون نستعملوا لا، لكن في حاله اذا ما كان الفعل الثاني من الجمله يبدا بان فويال نديروا ال ابوستروف ثم نستعمل الفعل الثاني. اذا دائما لو برونون بيرسونيل كومبليمون دائما ياتي قبل الفعل. هذا البرونون اللي راه يعوض لو سي او دي ياتي دائما قبل الفعل الثاني. اذا نديروها في لسانكم دائما وابدا يبدا او يسبق الفعل الثاني من العبارتين. نشوفوا مع الامثله باش تفهموا اكثر. اذا شوفوا هنايا اكتيفيتي نيميرو 1 entoure le pronom personnel complément et souligne le déterminant. احيط يعني هذا الضمير الملحق اللي غادي يعوض المفعول به الثاني، واسطر لو ديتيرمينون. كما نعرفوا لو ديتيرمينون هو الكلمه التي تسبق التي ترافق الحرفين التي مثلا لو غارسون، وراه لو ديتيرمينون هنايا هي لو ان شا. لو ديتيرمينون تاعنا ان. اذا دائما هذه الكلمه الصغيره التي ترافق لو مو هما لو ديتيرمينون. كاين لو ديتيرمينون ديفيني المعرف، ولو ديتيرمينون انديفيني كيما ان اون و دي، ولو ديتيرمينون ديفيني كيما لو لا لي ال ابوستروف. اذا عندنا مامون épluche les légumes puis elle les coupe. امي تقشر الخضار ثم تقطعها. إذا شوفوا مامون سي لو سوجي، épluche يعني تقشر سي لو بروميير فيرب، لي ليغوم إذا شوفوا لي ليغوم يعني الخضار، بوي ثم ال تعود على مامون يعني هي، ثم هي لي كوب تقطعها. إذا لي راكم تشوفوا هنايا لي ماذا تعوض لي؟ هي في الأصل كانت مامون épluche لي ليغوم، مامون كوب لي ليغوم. اذا لي ليغوم لما تتكرر مرتين نعوضوها باللي. لماذا؟ لان ليغوم راهي بلوريال، راهي جمع. اذا وشنو اللي يبين بلي راهي جمع؟ اذا نشوف لو ديتيرمينون هنايا راه في الجمع، ولو اس هو علامه تاع الجمع. اذا وراه لو برونون كومبليمون. اذا ها هو لي. شوفوا دائما يسبق الفعل كما قلت لكم، يجي بعد السوجي بعد الفاعل، والفاعل هنا عوضناه بان بالضمير هي باش ما نعاودوش نكرروا كلمه مامون، بس لو كان نكرروها يجي التعبير ركيك. اذا نعوضوا مامون بال ثم موراها مباشره المفعول به اللي راه يتكرر لنا، لكن ما نحطوش الكلمه كامل، نعوضوها بالضمير نتاعها اللي هي لي. لماذا لي؟ لان لي ليغوم راهي في الجمع، ثم عاد يجي الفعل يعني لو برونون بيرسونيل كومبليمون سبق الفعل. وراه لو ديتيرمينون هنايا تاع لي ليغوم هو هذا. قال لك واش نسطر لو ديتيرمينون يعني سوليني. الجمله الثانيه ندير achète un foulard et l'offre à sa mère. Nadir achète un foulard et l'offre à sa mère. إذا Nadir c'est le sujet, achète يشتري c'est le verbe, achète quoi? Achète un foulard. إذا foulard هو le COD. Et l'offre à sa mère ويهديه لأمه. إذا في الأصل كانت Nadir achète un foulard, Nadir offre le foulard à sa mère. إذا كلمة الفولار هنايا بيسكو راهي تتكرر عوضناها بالضمير تاعها ان فولار معناتها مذكر، معناتها باش نعوضوه باللو. قلنا لو الماسكولين. قلنا باللي ايضا يجي قبل الفعل يعني اوفخير، قبل ما نحطوا اوفخ نديروا قبل هذا. وعلاش درنا الابوستروف؟ لانكم كما راكم تشوفوا الفعل هنايا يبدا بأو فويال، يبدا بأو. قلنا الفعل لما يبدا بأو فويال نستعمل الابوستروف. اذا عوضنا لو فولار بلو لخاطرش مذكر ماسكولين، ثم شفنا لو دوزيام فيرب يبدا بالأون فويال، دونك ما نقدرش ندير لو اوفر يجي ثقيله وتجي ركيكه. اذا استعملنا الابوستروف. لماذا؟ قلنا لان الفعل الثاني يبدا بالفويال. هاو الفعل الاول هاو الفعل الثاني، الفعلين راهم مختصان بنفس الكومبليمون دوجي، بنفس المفعول به. الاولى اشيت لو فولار اشتراه، ثانيه اوفر لو فولار. اذا دائما يتعلقوا بال ميم كومبليمون دوبجي. وبالتالي بيسكو دو فيرب يتعلقون بنفس الكومبليمون، اذا في الاول نخليه كما هو، اما بالنسبه للفعل الثاني نعوضه بلو. وبيسكو لو اوفر يعني الفعل الثاني يبدا بالفويال ما نقدرش ندير لو اوفر، ندير ال ابوستروف اوفر اسامير، لوفر اسامير. اذا وراه الكومبليمون هذا برونون بيرسونيل كومبليمون هو ال ابوستروف.
وراه لو ديتيرمينون تاع لو فولار هو 1. La couturière coupe la robe puis elle la coud. La couturière الخياطة تقطع هذا الكوب يعني تفصل لا روب هذا اللباس الفستان puis ثم elle تعود على لا couturière لا كو يعني تخيطها. إذا عندنا لو فيرب كوب الأولى كوب كوا كوب لا روب. elle coud كوا يعني تخيط ماذا تخيط لا روب. اذا هنا نشوفوا كلمه لا روب ما تعاودش كررت هنايا عوضناها باللا. لماذا؟ لان في الاصل كانت لا كوتوريير كوب لا روب لا كوتوريير كوب لا روب كو لا روب. اذا لا روب راح تتكرر لي في العباره الثانيه وبالتالي نتجنب ذلك التكرار بحيث نعوض لا روب باللا. لماذا؟ لانها مؤنثه لانها مؤنث مفرد فيمينا سينغولير ونحطها مباشرة بعد لو سوجي اللي عوضناه كوتوريا عوضناه بال وقبل الفعل الثاني. ان شاء الله تكون فهمتوا تكون توضحت الصورة اكثر. اذا لو ديتيرمينون تاعنا هو لا. Je te prête le livre أسلفك الكتاب mais tu me le rendras demain لكن ترجعه لي غدا. في الأصل كانت je te prête le livre أسلفك الكتاب tu me rendras le livre demain ترجع لي الكتاب غدا. إذا لو ليفر هنا سي لو كومبليمون دوبجي. لو ليفر هنا راه مختص بفعلين اللي هو الأول prête quoi prête le livre والزوجة rendre quoi rendre le livre. إذا لو ليفر هنا راح تتكرر لي وبالتالي بيسكو راها مفرد ماسكولين كيفاش نقولوا مذكر يعني سينغولير ماسكولين سينغولير نعوضوه باللو. اذا لو هنايا هي لو برونون بيرسونيل كومبليمون باسكو لو تعود على لو ليفر لو ديتيرمينون هو لو. activité numéro 2 entoure le G1 remplacé par le pronom personnel COD. يعني عندنا هنايا entoure يعني احيط الجمله الاسميه المجموعه الاسميه remplacé par le pronom personnel اللي عوضناها بال COD pronom personnel تاع COD. La petite fille sent la fleur elle l'accueille. alors est-ce que la هذه عوضنا بها la fleur ou les fleurs puisque راها لا معناتها راها مؤنث مفرد féminin singulier la fleur. اذا عوضنا la fleur اش قالك entoure. اذا j'entoure la fleur. Le conducteur arrête son camion puis il le décharge. Son camion راهي مفردة وراها مذكرة. إذا عوضنا بها le. في الأصل كانت le conducteur arrête son camion puis le conducteur ولا il décharge son camion ولا le camion. إذا le هنايا هي le pronom complément. واش عوضنا عوضنا سون كاميون وليس سي كاميون باسكو سي كاميون راهي في البلوريال واللو هنايا راهي في المفرد. دونك لو كانت كاينه لي نديرو لي كاميون سي كاميون. ساميه دون سون ايدي بي ال اكسبليك. ساميه تعطي فكرتها ثم تشرحها. اذا الابوستروف هنايا اسكو elle a remplacé son idée ou bien ses idées. قلنا لما يكون لو كومبليمون دوبجي مفرد يعني سينغولير كو سوا فيمينا لا كان فيمينا نعوضوه باللو ولا كان بلوتو لا ولا كان ماسكولين نعوضوه بال ونعوضوه بالال ابوستروف لما الفعل الثاني يبدا بون فويال. alors l'explique est-ce que son idée ou bien ses idées bien sûr son idée. اذا هذا التمرين بالنسبه لي يعني راه محلول بلا ما تخمموا برك باش Ma mère attend les invités au mythe تنتظر الضيوف devant la porte pour les accueillir. إذا اللي هنايا c'est le pronom complément. Le pronom complément هنايا est-ce que عوض لي les invités ou bien l'invité puisque les invités les راهي في البلوريال معناتها عوض لي les invités. Passons à l'activité numéro 3. réécris ces phrases en évitant la répétition. أعد كتابة هذه الجمل بدون يعني بتجنب التكرار. emploie le pronom qui convient يعني نستعملوا الضمير الملحق الذي يناسب. les hommes trouvent leur nourriture dans les océans mais ils polluent les océans. إذا نشوفوا باللي كلمة les océans هي اللي راهي متكررة معناتها les océans هي راح نعوضوها عفوا les océans هي اللي راح نعوضوا لها الكومبليمون البرونون كومبليمون تاعها. les océans كما راكم تشوفوا راهي في البلوريال معناتها برونون اللي راح نستعملوه هو les. دونك واش تجي les hommes trouvent leur nourriture dans les océans mais ils polluent les océans.
قلنا نعوضو هذه باللي ثم نبلاصوها قبل الفعل puis il est pollu. دونك لا بروميير فاز تبقى كيما هي سي با لا بين باش نعاودو نكتبوها تولي هنايا il لي بولو باسكو لما راح نعوض الكومبليمون دوبجي المفعول به نتاعنا بالضمير اللي يناسبو لازم من بعد نسبقه على الفعل. اذا il علاش نستعملوا لي باسكو لي زاسيون راهي في البلوريال دونك il est pollu يعني يلوثون. شوفوا elle écrit l'exercice puis elle efface l'exercice. إذا elle écrit l'exercice كلمة l'exercice هي اللي راح تتكرر مرتين. كما تشوفوا l'exercice un exercice donc masculin مذكر نعوضوها نورمالمون باللو. إذا elle écrit l'exercice puis elle efface. le deuxième verbe هنايا l'exercice نعوضوه بالضمير نتاعو اللي هو لو ونسبقوه الفعل. هنايا عوضناها باللي وسبقناها بالفعل. اذا تولي لا بروميير فراس تبقى هي l'exercice elle écrit l'exercice puis elle l'efface كما تشوفوا عوضناها بالال apostrophe. لماذا؟ باسكو الفيرب تاعنا يبدا بون فويال. عفوا احيانا الكتابه تكون غير مفهومة. Voilà. Le médecin examine la blessure du malade puis il soigne la blessure. Donc la blessure هي اللي تتكرر لنا هو المفعول به السي او دي اللي يتكرر لنا. رانا نشوفوا باللي il est féminin singulier دونك باش نعوضوه باللا نورمالمون. مي نشوفوا لو دوزيام فيرب تاعنا سوان ما يبداش بالفويال دونك ما نديروش ال apostrophe. اذا لو médecin examine la blessure du malade تبقى هي il. إذن لا بليسيور نعوضوها باللا ونسبقوها نسبق الفعل هكذا تولي. إذن puis il la soigne. نشوفو quatrième activité complète les phrases en employant le pronom personnel qui convient. إذا نملأ الجمل باستعمال le pronom personnel يعني الكومبليمون تاع pronom complément تاع COD الذي يناسب. As-tu envoyé ta lettre؟ هل بعثت رسالتك؟ Oui, je ai envoyé. إذا et c'est le deuxième verbe. باش ما نعاودوش نكرروا تاع lettre باسكو هي اللي راهي COD باش ما نكرروهاش. إذا نعوضها بالضمير اللي يناسبها. تاع lettre رانا نشوفوا بلي تاع lettre معناتها فيمينا سينغولير معناتها واش ندير ال نورمالمون. لكن الفيرب تاعي يبدا هنا بالا بالفويال معناتها ندير ال apostrophe وتولي je l'ai envoyé. Regarde-t-il la télévision souvent؟ هل يشاهد التلفاز غالبا؟ Oui, il regarde. إذا souvent la télévision. Il regarde quoi؟ Il regarde la télévision. Donc la télévision هي le COD هي المفعول به وراهي féminin singulier دونك نعوضوها باللا ونسبقوها الفعل الثاني اللي هو regarde. إذا نقولوا oui il la regarde. Vous faites vos devoirs régulièrement؟ هل تنجزون تمارينكم بانتظام؟ Oui, nous faisons régulièrement. إذا vos devoirs راهي في البلوريال. لما تكون في البلوريال نعوضوها باللي. إذا نسبقوها الفعل الزوج اللي هي faisons تولي nous les faisons. Activité numéro 5. Construis une phrase en employant le pronom personnel complément d'objet. Exemple عطاونا le boulanger prépare la pâte puis il la pétrit. إذا جملة نستعملوها مثلا نقولوا mon père sort la voiture du garage أبي أخرج السيارة من الجراج puis il la lave ثم غسلها puis il la lave puisque la voiture est féminin singulier donc نعوضوه باللا. إذا ها هو لا le pronom complément
برونون بيرسونيل كومبليمون. اذا ان شاء الله تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هذا الدرس مهم جدا. اذا اترككم في رعايه الله، ونلتقي مجددا في الفيديو المقبل باذن الله مع الدروس تاعنا ان شاء الله. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.